إطلاق سراح بوعلام صنصال وفشل دبلوماسي آخر وسياسي وصفعة أخرى للنظام الجزائري وتفوق لفرنسا والعياشة والمراركة. دقيقة ما قدرش نكملها. شوقي بن راك قادر تعيش كيما هاك، راك دير pompe à Ventoline ياك. بن تعلم تكتب العناوين: فشل وضغط وصفعة أخرى لنظام الكابرانات. مصطلحات هادو لازم تنسبهم لفرنسا، بما أنه فرنسا مدة طويلة وهي تنبح على صنصال، هي والشكامين نتاعها واللي من بينهم نتايا والمراركة، وما تلقات ولا ردة فعل من طرف السلطات الجزائرية. ولهذا بوعلام صنصال استفاد من عفو رئاسي من طرف الدولة الجزائرية بطلب من الرئيس الألماني تحت اسم مبادرة إنسانية، يعني وفيها مقايضة، طلب ربي اسمك ما يكونش في القائمة. تعاملوا مع فولكس واغن، احنا ما نتعاملوش مع الرونو، matériel الخشين. واليوم les gardiens مساكن عادة غادي يرقدوا à l'aise. حراس السجن هادو كانوا يديروا له تا les couches. من بعد اللي حلبناه شندير بها انا؟ شي يقعد عندي. كي نقول لك حلبناه يعني بوعلام هذا le صونصال ما فيش الحليب، فيه المعلومات. شندير به؟ كان باقي له transfert وحده للحياة البرزخ اللي هي عند ربي. يموت لي هنايا انا باش انت تعاود تبقى تغني. على بالي خاصك تجتهد، بما انه استخصلوا فيك الجنسية الفرنسية لازمك تجتهد، بالك يعطيوك الجنسية المغربية اللي عرضوا بها في الحمايم وغاليه على شوقي بن قعره. واللي شفني تاني زيطوط، زيطوط مسكين كان كل خميس يقول لهم هذا الخميس يخرج صنصال، هذا الخميس يخرج صنصال. نهار اللي خرج صنصال ما هدرش، مصداقية كاع راحت لك.